السلام عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كيف دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، هانين، اموركم بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير على خير في احسن الاحوال يا ربي وفي صحة جيدة ان شاء الله. ايوا البنات، اليوم كيف ما غتشوفوا معنا ان شاء الله فيديو جديد ونهار جديد ان شاء الله. دابا اختي كنوجدوا في راسنا، باغيين نمشيو ناخذوا واحد الهديه. شاركت في واحد المسابقة في الراديو وباغا نمشي نجيب واحد الهدية ان شاء الله نتسلمها من عندهم من راديو اصوات ان شاء الله. غادا دابا. ايوا بدر، شوف دابا نجيبوا الهدية ديالنا ان شاء الله. شفتوا الطريق، نشوف ما يطير مع هاد الحال سخون، عرفتي واحد الحرارة ما يمكنش، سخون الجو، سخون سخون بزاف. كده حوايجي ومشي. صافي دابا غير بدل حوايجو. انا دابا يلاه لبست ال survêt ديالي خفيفة، توبها خفيفة البنات ديال الصيف بارد. المهم غنركبوا في الميطر، عرفتي الميطر راه ناري الموطور ديال الراكبه في الصهد كتبقى غادي، فاش كنراش تبقى غادي نبرد نجيو على الطوموبيل مزموطه. المهم غنمشيو وغنشوف، هانتوما معنا تشوفوا الاجواء، نمشيو نتسلموا الهدية ديالتنا ونجيو ان شاء الله. بغينا نشاركوا معكم ان شاء الله هذا الروتين ديال اليوم، هذا ال vlog واللي خارجه ان شاء الله بحول الله. شو نسخروا ونجيو ان شاء الله وانتم معنا. قلت لكم دائما راكم معنا فين ما مشينا، المتتبعين ديالنا راه في القلب، هذاك الشيء راه ما ناسينكمش، نتوما ما كتبخلوش علينا، الله يجازيكم بخير. داك الشيء اللي كاين، وشكرا لكم. هو حاجة وحده اللي كنطلبوا منكم، الله يجازيكم بخير، كثروا من ال partage ولا j'aime، الله يجازيكم بخير. و les likes، les likes و l'abonné البنات، ما بقى والو باش نكمل الواحد كان ان شاء الله. ان شاء الله. وما كرهناش نحققوا حتى الشروط كاملين ديال السوايع، الله يجازيكم بخير. اللي تفرج في الفيديو يكمل من الاول حتى الاخر، الله يجازيكم بخير. باش نحققوا الشروط ديال السوايع ديالنا، حيت كيقول لك 4000 ساعة في اليوتيوب خصك تحقيها ضروري، وحنا باقي ما وصلناهاش، بغينا نحققوها حيت مجرد ما يكمل العام صافي، الا ما حققتيهاش راه غيمشي لنا كلشي هادشي ضربنا في ال zéro. ايوا البنات، ولكن مع المتتبعين ديالنا حنايا ان شاء الله غادي نكملوها ان شاء الله بالفضل ديالكم. يلا بقاو معنا ما تزعفيوش. دابا حنا وصلنا عند البرنامج ديال هذاك راديو اصوات، ياك؟ المهم راديو اصوات وصلنا عندهم ناخذ واحد الهدية ديالنا اللي ربحنا معاهم في المسابقة ديال ايديال. بقاو معنا. صافي واخا غير premier étage ما بقيتش نقدر نطلع الدروج. الله يلا شحال ديال الطريق، والله الا طريق وجينا في الموطور الخوت، ما جيناش في الطوموبيل، حيت الصراحة الطوموبيل راه دغيا، الموطور دغيا نص ساعة ما كاملاش، ماشي بحال الطوموبيل. الدنيا عامرة وسط المدينة، معليش ال circulation الوسط واعرة، ما بانش نديرو نص ساعة، نديرو ساعة ولا ساعة. ايوا حنا كنتسناو فيهم يعطونا هاد الهدية، شوفوها اش فيها. وهنا وصلات كريطيله كريطيله هي الكريطيله ديالنا المهم عامرة منتوجات. المهم حتى الدار نوريكم معايا داكشي اللي فيها. كينفعنا في الصيف ال glace وال flan وهذا وال vanille. المهم نوريكم ان شاء الله شنو فيها. صراحة زوينة هاد المسابقة، كتستافدي منها. يلا معنا. ايوا الخوت، السلام عليكم. ايوا كيف ما كتشوفوا معايا دابا انا وصلت للدار، بدلت حوايجي. عرفتي راه كاين واحد الصهد، الزنقة راه ما يمكنش، واحد الحرارة ما نعاودش كلشي في الموطور. عرفتي الموطور غادي كنقولوا يا ما كرهتش يبقى الموطور غادي ما يوقفش، داك البريد كيضرب فينا غير يوقف، كتحس بواحد الحرارة ما نقولش لكم، ما يمكنش سخون الحال. ايوا الخوت، مشيت سلمت لهم الهدية ديالهم ديال ايديال، واحد المسابقة شاركناها في الراديو، مشينا الراديو اصوات وخدينا المسابقة ديالنا، الهدية ديالنا هي هذيك. كيف كتشوفوا معايا نحلوها نشوفوا شنو فيها. قالبينها قلبناها حلينا بالمهم كما كتشوفوا معنا دابا. نشوفوا البلاصة اللي كاين هنا ديال املو. المهم ها هي بزاف الكلاصات، شوف شحال من كلاص كاين. هذا la mousse ديال vanille، وهذا ديال شنو هو crème chantilly. صراحة الكريطينه شونتي حتى هي crème chantilly، crème pâtissière. كاين جوج جاي crème pâtissière. لا نشا هذه مايزينا، نشا كتكون جاية جوج. المهم ال glace هذا la mousse ديال ال fraise، هذا حتى هو fraise، وهذا ال pistache، وهذا بودره مستحضر الكريم ديال les crèmes. زوين هذا ديال الكريم اللي كدير في النهار مور. زوين هاد البودره، ديري غير الحليب ديري البودره صافي كطيبي les crêpes كيكون جاهزين. واو هذه البودره ديال مستحضر الفوندي واعرة. هذيك الكيك شتي une fois كتديري هكا كيهبط الشوكولاط من بس الطيحه هي صافي كما كتشوفوا كيكون فيها الكاكاو، هذا الكاكاو نيت وال flan. هذا هو القدام وهذا هو القدام، الاخضر هو اللي قدام. حتى هي ديال الزهر عاوتاني هو القدام. ال flan هذوك الصغار هما كيكونوا صراحة زوينة. هاد الكرتونه كتنفع بزاف. الناس وال vanille، الفانيات ديال الحلوة. هادي كاين فيها امتيازات على الاخرى اللي كانت ومن هنا. ايوا كانت هذه هي الهدية ديالنا اللي سلمنا من المسابقة اللي شاركنا فيها ديال راديو اصوات، ديال المسابقة ديال الراديو. هذه الهدية اللي سلمناها من عندهم، شكرا ليهم صراحة كتنفع بزاف وزوينه الصراحة. شحال كتنفع في هذا الصيف، surtout الكلاصات وداكشي les crèmes chantilly زيد نعاونو البودر ديال les crêpes واعرة صراحة زوينة. ايوا هادشي اللي كاين البنات. ايوا اليوم ما كاينش هادشي، هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم. نتمنى يكون عجبكم، وشكرا على المتابعة، وما تنساوناش من les commentaires و les likes البنات والخوت. عافاكم les likes اللي تفرج في الفيديو ما خسر والو، دير لنا like وتبع الفيديو من الاول حتى الاخر. وهادشي اللي كاين البنات، وشكرا بزاف على المتابعة والسلامة عليكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، ومع السلامة.